بسم الله، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالكم عالم الطبخ مع ام ضياء. اليوم غادي نشوفوا واحد الكاطو ساهل، كاطو كلاصي ساهل بحال اللي كيتباع في المحلات ديال الحلويات. غادي يكون بدون جيلاتين واقتصادي. الفكره ديال الفيديوهات ديالي ان تكون شي حاجه زوينه وتكون اقتصاديه. في الفيديو غادي يكون مكون من جينواز ولا موس ديال الكراميل والصوص ديال الكراميل والمونتاج ديال الكاطو. غنبداو بالجينوازيه الاولى اللي غنحتاجو ليها. غادي نحتاجو 2 بيضات، 60 غرام ديال الدقيق الابيض، 60 غرام ديال السكر سنيده السكر الخشن، ونحتاج واحد المعلقه صغيره ديال الخميره الكيميائيه وواحد شويه ديال الفاني للتنكيه. النكهه كتبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. غادي ناخذ البيض ديالنا غادي نهرسوه. غادي نضربوا البيض ديالنا وغادي نحاولوا نطلعوه، نبقاو نبداو بسرعه منخفضه وغادي نتميو غاديين وكنزيدوا في السرعه مع اضافه السكر بشويه بشويه. ما غاديش نضيفوا كاع الكميه ديال السكر، وانما غادي نضيفوا السكر بشويه بشويه. احنا اكيد كنطربوا. غادي نبقاو نطربوا وكنزيدوا كميه ديال السكر شويه بشويه حتى نكملوا الكميه كامله. وغادي نزيدوا في السرعه ديال الباتور. غادي نبقاو نطربوا مزيان مزيان حتى يبيض لينا الخليط مزيان. شفتوا اللون ديالو تغير، ما بقاش اللون ديالو صفر ولا ابيض. هذا هو القوام ديالو. فالبيض ديالنا طلع. دابا غادي نبداو المرحله الثانيه هي اضافه الدقيق. غنديروا الدقيق غادي نضيفوه بشويه بشويه، اكيد ما غادي نغربلوه. وغادي نبقاو بهذه الطريقه اللي كتشوفوا فيها موضحه في الفيديو. غادي نبقاو نطلعوا غنحاولوا نديروا بحال الدائره بحال الصفر، وغادي نضربوا الوسط ديالها القطر ديالها. المهم الطريقه راه واضحه في الفيديو. غادي ناخذوا الملعقه ديال الخميره الكيميائيه وغادي نضيفوها مع الدقيق، وغادي نبقاو كندخلوا الدقيق في البيض. غادي نكملوا حتى ندخلوا الدقيق كامل في البيض اللي طلعنا. وغادي نكملوا بنفس الطريقه ونحاولوا ما نهبطوش الخليط. هذا هو القوام ديال الكيك. دابا غادي نديروه في واحد اللاطه اللي مغلفه بواحد البابي سولفيغيزي، وغنحاولوا نوزعوه. غادي نحاولوا نيطاليو الجينواز ديالنا في اللاطه. غنبقاو بهذه الطريقه اللي كتشوفوا موضحه في الفيديو. انا غنحاول نيطاليها على حساب تقريبا الاطار ديالي اللي عندي، الاطار اللي غادي نخدم به غادي نحاول نديرها قدو. دابا كملت هي بعد ما طابت. هيا غادي ناخذ الاطار اللي غادي نخدم به وغادي نقطعها. ها هي جنواز زوينه صراحه وناجحه ورقيقه. انا كتعجبني جنواز تكون رقيقه. هاد المرحله غادي نوجدوا فيها واحد صوص كراميل. غنحتاجوا فيها كاس ديال السكر. غادي نحاولوا نديروا على نار مهيله وغادي نخليوه يذوب.
الكاسرونه اكيد خصها تكون ثقيله باش ما يتحرقش لينا دغيا. غادي نخليوه كيذوب بشويه على نهار مهيله اكيد، وغادي نحركوه، نحاولوا نحركوه. ها هو بدا كيذوب. غادي نحركوه بشي معلقه تكون خشبيه ولا معلقه اي حاجه عندكم تكون خشبيه، ونحاولوا نعاونوه باش يذوب لينا السكر. هو دابا تقريبا داب السكر. غنخليه واحد شويه عاد باش غنضيف عليه كاس ديال الياغورت الطبيعي. ها هو كاس ديال الياغورت. نحاول بعد العافيه. هو شوفوا كي كيولي الخليط. ها هو غنخليوه يطيب واحد شويه. هذا دغيا الصوص الصراحه زوينه دغيا كتوجد صراحه وكتعجبني انايا لانها اقتصاديه وسهله. غادي نزيدو واحد 2 معالق ديال الماء. نسيت وما بانوش ليا في الفيديو، ما عرفتش علاش. هذه الصوص بعد ما وجدات لينا هي هذه. هاد المرحله هذه غادي نوجدوا فيها واحد غنطلعوا فيها لا كريم. فغادي نوجدوا فيها لا موس ديال الكراميل بلا كريم انجليز بلا بيض بلا والو. غادي نشدوا لا كريم نسترو ديال لا كريم فريش اللي هي رقيشه الطريه مسوسه. هذه عندي غادي نزيدها 3 ديال المعالق حتى 4 د المعالق على حساب الحلاوه ديال كل واحد كله وشحال كيبغي يدير الحلاوه. كاين اللي كيبغي الحلاوه بزاف، كاين اللي لا. اللي كيبغيو الحلاوه بزاف كنظن انه يزيدوا 5 ديال المعالق مزيانين ليهم. انا زدت 3 جات مزيانه مع صوص كراميل مزيانه. غادي نطلعوا لا كريم من بعد ما زدنا لها السكر واكيد واحد 2 ساشيات ديال الفاني. انا نسيت ما بانوش لعندي تما. غادي نطلعوا لا كريم مزيان. هذا هو القوام ديالها بعد ما طلعت لا كريم. دابا غادي ناخذوا الصوص كراميل بعد ما بردات. هذا هو القوام ديالها. شوفوا كيفاش كتجي زوينه الصراحه. جربوها وردوا عليا الخبر. اقتصاديه وزوينه وتنفعكم في اي حاجه في الحلويات ديالكم. هذه واحد السيرو ديال القهوه اللي غنسقيو به لا جينواز. دابا غادي ناخذوا الصوص كراميل غادي نضيفوها الكريمه اللي طلعنا. غادي نضربو مزيان. شوفوا اللون ديالها كيتبدل. هذه هي لا موس ديال الكراميل اللي بلا كريم انجليز بلا بيض بلا جيلاتين، حيت الجيلاتين ضروري في ليموس، سواء ليموس وشوكولا سواء ليموس ديال الكراميل. فضروري الجيلاتين لانه هو اللي كيخلي لينا الكاطو كيكون فيه واحد القوام، كيكون فيه واحد القوام اللي هو متماسك. دابا غشدينا السيركل. درنا فيه لاموس ديالنا او لا كريم. غادي نحاولوا دابا انايا في بلاصه من ديال الجينواز لتحت ودرت ندير الكريمه الفوق. فضلت ان باش يجيني السطح مستوي 100%. درت واحد البلاستيك غذائي لتحت ودرت السيركل ودرت في وسطو لا كريم باش يجيني سطح مقاد. صافي وغادي نبدا نقاد بسباتول هكا. المهم بسباتول باي اداه عندكم، معلقه باي حاجه تقدروا ديروا. ماشي غادي تحسروا راسكم في سباتول او شي حاجه زعما اللي ماتيريال تكنيك زعما. لا ضروري خصك زعما تخدم باي حاجه. صافي غادي نكملوا. غادي انا بدلت سباتول حيت ما عاونيش هذاك بزاف صغير. غادي نبقاو نقادو. نحاولوا نخليو السطح يكون مستوي وصافي. دابا غادي ناخذ الجينواز. بعد ما قديت السطح غادي ناخذ الجينواز. غادي نحاول نسقيها مزيان.
هذا غير سيرو عادي، ماهو سكر وفيه القهوة. نحاول نقادها نمرك عليها مزيان باش تقاد، باش تلصق في لاكريم وتقاد. دابا صافي غادي نديها الكونجيلاتور. من بعد ما باتت ليله كامله في الكونجيلاتور، خديت ديموليتها وخديت لاكريم اللي كنت درت فيها الكراميل اللي بقات ليا، خديتها درتها في واحد لابوش وبقيت كندير وريدات في الجناب كتزيين بسيط. صراحه انا كنت زربانه بهذا الكاطو هذا، ما يعني ما عطيتوش بزاف الوقت بزاف هذا صافي ومع ذلك جا زوين الصراحه. دغيا زربت عليها والحمد لله ما تخيبت، جات زوينه لا في شكل لا مذاقا. صافي من بعد ما درت لي غوزاس في الجناب، كنتاسف ان المقطع ديال الكلاصاج اللي درت اللي هو غير صوص كراميل ودرتها في ديك البلاصه الخاويه ديال الوسط ديال الكاطو ما بانش ليا في هذا، كنتاسف. هو الكاطو ديك السميه كتبتها غير بديك لاكريم اللي كانت بقات ليا، وزوقت بشويه ديال لي بيرل كانوا باقيين ليا من كاطو فايت. صافي تزيين بسيط صراحه، جربوه ردوا عليا خبر، خليوا لي اللايك ديالكم والتعليق ديالكم، والصلاه والسلام على رسول الله.